أهلا وسهلا بكم أصدقاء القناة مع آخر الأخبار والمستجدات. لكن قبل البداية رجعنا أصدقائي تفضلوا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد وباش نبقاو باتصال مع بعضنا إن شاء الله. نزلت الفنانة الاستعراضية نرمين صفر تدوين على صفحتها الخاصة بشبكة التواصل الاجتماعي تنعى فيها زميلتها فايزة المحرسية، وقالت نرمين صفر: فايزة المحرسية نوارة الجنوب الصنديد اللي غنى عليها المدنيني رؤوف ماهر وخميس ترنان، اللي في كل موقف وغسرة تكون المرأة الفحلة اللي تطيش روحها باش تعاون أي بشر من قريب ولا من بعيد، ما فماش ما أحن منها. نتذكر كلمتني في رمضان اللي فات، قالت لي نعرفك بخيلة وتكره الكوجينة وتنسى روحك في الماكلة، نبعث لك امرأة توا تتلهى بيك، امرأة ثقة وعندها معايا سنين. وقتها حسيتها أختي الكبيرة وحنيتها هذه مع الناس الكل من قلبها. أنا متهني عليها في الجنة إن شاء الله مع الناس الباهين اللي كيف. نحب نتوجه الناس الجنوب بكلمة، هذيك عروس جرب الصنديدة اللي تفتخر بها تونس وليبيا والجزائر، الفنانة اللي خدمت الفن للفن واحترمت روحها وما عفست على حد باش تتعدى، فرضت احترام الناس الكل، امرأة مناضلة ولو كنا في زمن الأولياء الصالحين لكانت منهن. الله يرحمك يا فايزة، شويتنا عليك.